السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبداو درس جديد في الطرز الرباطي المتقون. كما وعدتكم ان شاء الله غادي نبقاو نديرو زواقات، واي زواقه ان شاء الله طرزتها غادي نوريكم الطريقة ديال التطريز ونتعلموا شوية بشوية. اذا هاد الزواقه هادي كان زواقه ديال الجلالب كما هي كتبان لكم، فيها ثلاثة الاشكال ديال الطرز. فيها الشكل طرز على شكل قلب، وفيها ورده في الوسط، وفيها عروش، ومنبته بالعقيق. من هنا كما كتبان لكم التبات ديال العقيق كنديروه بين العروش. اذا ان شاء الله غادي ندوزو للرسم. الرسم ديالنا ان شاء الله كما بينا هنايا غادي يكون ورده على شكل قلب. غنبقاو نرسمو 4 بحال هكا، ونديرو كما ديما كنقول لكم بالنسبة للمبتدئات يديروا الشكل ديال الخيط في الاتجاه اللي خاص يكون باش يجيهم التعلم ساهل. عندنا هاد الورده، وعندنا هاد الورده هذه اللي كتكون في الداخل، وعندنا هاد العروش نطرزوهم حتى هما هكا كما بان لكم هنايا في الزواقه. هي نصورها عن قرب باش تبان لكم هي سهلة. الزواقه هذه كتكون بالنسبة لي يلاه بدا التعليم. اذا ان شاء الله غادي نبداو في التطبيق. نطرزوا هاد الورده هذه الصغيرة. كما كتبان لكم هذا الشكل هذا ديال الورده. بالنسبة للمبتدئات غادي يكون التعليم ديالها غادي يكون صعيب شوية. غنوريكم واحد الشكل اخر ديال الورده، ولا واحد نطرزوه بوحدو. وديما المهم خصها الثوب خصو يكون مزير باش الخدمة تخرج لينا مزيانه. يعني غادي نبدا دابا هادي غنطرزها بوحدها. بالنسبة اللي كيتعلم هذه الطريقة الشكل باش خدمناها، وهاد الاخرى حتى هي هذه كندورو فيها المرمى، هذه كندورو فيها المرمى، كنبقاو ندور هذه لا كنخدمو جهة جهة حتى نتعلموا لهذه مزيان، عاد نبداو نخدمو في هذه. ونوريكم الطريقة ديال هاد الورده اخرى. يعني غيبان لكم هنا الطريقة، ما درتش ديك الطريقة باش نبقى نقطع الزواقه كما رسمناه في هاد الجهة هادي. غادي يبان لكم كما ترسم هكا. كاين اللي كيخدمها بهاد الطريقة بلاتي، كاين اللي كيخدمها بهاد الطريقة هادي. هذه لا، نحاولوا ما امكن نتعلموا لهاد الطريقة. ندير طريقه نخدم. اذا كما كتبان لكم الزواقه هنايا الطريقة ديال التطريز ديالها. غنطرز هذا العرش هذا. كما شفتوا هنايا راه عاودت ليها جوج مرات باش الطرزه تكون منفوخه وتكون باينة. غادي نوري لكم ان شاء الله. هذه هي الزواقه ديال التطبيق باش نوريكم الطريقة باش غادي ندخلوا دوك الوريضات في الزواقه. اذا اول حاجة خصنا دائما نطرزوا العروش هما الاولين. ان شاء الله هنايا غادي نديرو الورده اللي لداخل. كما كتبان لكم هنا الخدمة في التطبيق. اذا كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذه الطريقة، وكنتمنى تكون طريقه سهلة في التعليم.